بص يا سيدي، احنا خدنا اكتر من شكل للتثبيت، هنديك برضو شكل تاني للتثبيت واقدر اعمل فيه ايه، بس المره دي مش هناخد محفظه استاذ احمد وفا عشان مش كل شويه ناخدها ونرجعها له تاني. خلينا ناخد التكنيك، خليكم معانا. استاذ محمد دخل يثبتني، المره دي راح زانقني في الحيطه، هنعتبر بقى ان انا مزنوق في الحيطه اهو، ودخل حط السلاح على رقبتي. انا ما ينفعش برضه، هنرجع نتكلم فيها، ان انا اقول له ان انا مش خايف منه واوري له ان انا باصص له بعينه وعايز ايه وبتاع، هيعورني وهياخد برضه اللي هو عايزه، وانا هديله اللي انا عايزه لما اشوف نفسي غرقان دم متعور. طيب هو دلوقتي عنده ايد ماسكه السلاح وعنده ايد حاططها على كتفي، انهي ايد اللي هياخد بيها المحفظه؟ الايد اللي على كتفي. هعمل ايه؟ هديك اللي انت عايزه. حاضر، هديك اللي انت عايزه. حاضر حاضر حاضر. اهي خد المحفظه. خد المحفظه دي، انا ايديا الاثنين هيخشوا يمسكوا السلاح ده كده، واخش اروح راكب، انا اسف يا محمد، على كتفه، خدت منه السلاح بتاعي وخلاص، هو بقى اصلا بقى معايا. وبرضه مش هبقى معايا، انا هعوره او هاذيه او هبهدله. بص، اي شخص ربنا كرمك قدرت عليه وتاخد منه حقك بس ان انت تدافع عن نفسك، ده تسلمه للشرطه او تختفي من المكان، ما تعملش حاجه اكتر من كده. ولو سلاح في ايدك ما تاذيهوش، ما تعملش حاجه انت هتتحاسب عليها. شكرا يا شباب. بص، شكرا محمد.